I like to move it, move it. حتخلص العطلة وانا بعدني كلش مرتاح، على الأقل بالمدرسة أخبث، ألعب ويا أصدقائي. أنا ويا ما نلعب ويا ما نخبث. يا الله، حق الفرح. هلا هلا حمودي، حمودي، شلونك؟ زين، العطلة راح تخلص وأنا بعدني كل شيء ما مسوي، ما افتهمت كل شيء من عندها، فأنا مليت وقلت حلا أجي ألعب وياك. تعال تفضل، الله جابك، تعال. يا هلا يا هلا، تعال تفضل تفضل. الله الله الله، بس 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 حبيبي، شوف، توكل على الله. ها، اسمع اسمع، خمط، ما بك شيء؟ مبين عليك فحطان، اجيب لك ماي؟ اي والله، من العصر لحد الآن أنا كل شيء ما شرب مي. يا والله حتى انا محصورة جميعا. رحم الله والدينا يعني. لا يا عماد، هو ما شنو هذا؟ شو هذا نص؟ لا والله مو شربته بالطريق. شنو، أنت جاي من البصرة بغداد عم تشربه؟ اي والله ذكرتني، دخل دخل. شو تسوي أنت؟ بدي احرق قلبك، والله قهرتني، انت قهرتني والله. ترى احنا اصدقاء، بعد حنقوم نلعب، اجيب المكعبات نلعب. شو انت تضحك علي؟ اول شيء الوقعة وبعدين الماي، الله يستر من الجاي. هسه بس لحظة، اودي الجلاس واجيب الكرسي، زين؟ هاي اخر مرة اجربك بيها، بعد ما اتحمل نفسي طقت، بعد ما اتحمل. لا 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 لا، وقف وقف حباب. خلصان. ها، سويت من المدرسة، شلون النتائج؟ لا والله بعد ما طلع النتائج، بس ان شاء الله ناجح. ان شاء الله ناجح. تقابل رياضيات؟ الحمد لله. خل اسألك. هو هو. شنو انت انقلب كلب؟ R U U U U U. سيدة دوري، اللي انت شاطر اسألك، قرأ لي سورة الحمد. والله ما ماخذين بالرياضيات. هسه صدق كافي سوالف، بعد خلينا نلعب. يلا، هلا هلا جابر حسوني. خرب خرب. لك انت ايش سويت؟ ما ادري والله، ما ادري. لك انت ايش سويت؟ انا جيت العب وياك، انت هيك سويت فيي؟ لك انت ايش سويت؟ لك انت ايش سويت؟ لك انت ايش سويت؟ لك انت ايش سويت؟ انا جيت العب وياك، انت ايش تسوي فيي؟ انت ايش تسوي فيي؟ انت ايش تسوي فيي؟ انت ايش تسوي فيي؟ انت ايش تسوي؟ لك الساعة مالتك هاي هيك الصداقة، هيك سويت بيي؟ إذا الله بعد ما أعرفك ولا تعرفني، زعلتك، روح. Personal.